هذا هو ملعب فاس الكبير، مستضيف مباراة المغرب ومنتخب البنين الليلة. كتلاحظوا معنا هذه المباراة كانت في مباراة المغرب وتونس اللي فاز فيها المنتخب المغربي بثنائية على المنتخب التونسي. كتلاحظوا معنا الأجواء كتكون رائعة في هذا الملعب، وخاصة جمهور الفاسي اللي كان في الموعد وشجع المنتخب المغربي أمام المنتخب التونسي. كانت أجواء رائعة في هذا الملعب، وكانت يعني بشبابيك مغلقة، يعني الملعب كان ممتلئ عن آخره. وملعب فاس كبير تبارك الله، وملعب جميل، وخاصة بعد صيانة الملعب وإعادة الافتتاح يعني كانت بانت الخدمة في هذا الملعب. كتلاحظوا معنا أن المنتخب المغربي لقى الراحة ديالو في هذا الملعب، وخاصة الجمهور الفاسي كيضغط على الخصم، هادشي اللي خلى المدرب وليد الركراكي أنه يشيد بالجمهور الفاسي. وغادي نلعبوا مباراة البنين.